يو السلام عليكم كاملين، مرحبا بكم تاني معكم انا عزيزي ومرحبا بكم في فيديو جديده. اليوم غادي نهضروا على واحد البروبليم اللي هو بوستورال، بروبليم اللي تيعانيو منه بزاف ديال الناس، لا اللي تيمارسوا الرياضه لا اللي ما تيديروا والو لا اللي تيمشيو للخدمه. دونك هذا المشكل هذا تيكون غالبا جاي معنا من الصغر، في 70% ديال لي كا جاي معنا من الصغر، اولا تيبدا يتزاد الحده ديالو فاش يلاه تندخلوا لاصال وتنوليو تنترينيو عوجين وتنديروا دي موفمون اللي هما ما مقادينش. دونك هنا تتخسر لينا لا بوستور. دونك المشكل اللي غادي نهضروا عليه هو تقوس الظهر والاكتاف من الفوق ومن التحت. غادي نحاول نديطاي الفوق والتحت بوحدو، نشرح لكم علاش الاسباب ديالو وكيفاش نعالجوهم بتمارين منزليه في الدار ساهله باش نقادو الا فوا على البوستور ديالنا ونقصوا شويه من هذوك الالام ديال الظهر لتحت والالام ديال الطرابيز والعنق. اوكي سو ليتس دو ات. هي الاولى اللي تكون عندنا فيها مشكل هي ابر كراس سيندروم. كتسمى ابر كراس سيندروم علاش؟ لانه ابر هو الفوق، تقوس الظهر للفوق. هنا المشكل تيكون عندنا في واحد العضلات اللي هما تيكونوا سوغ اكتيف اللي خدامين بزاف وتيجرونا للقدام، بحال مثلا لا بوستور ديال ظهرنا تتكون هكا، ما تكونش مقاده ومستقيمه، لا تكون هكا. علاش هادشي؟ حيت عندنا قلت لكم عضلات كيجرونا للقدام اللي هما بيكتوراليس ماجور، ترابيز سوبيريور، ستيرنوكليدوماستويديان ولي فاتور دو سكابولا. هاد لي موسكل هادو تيكونوا جارينا للقدام، داكشي تيكون عندنا لا بوستور هادي. بالمقابل تيكونوا دي موسكل اللي هما ضعاف اللي كنخصهم من المفروض عليهم انهم يديروا الخدمه ديالهم ويقادوا لنا الوضعيه ديالتنا ديال الوقوف اولا الجلوس، ولكن لسوء الحظ ضعاف. دونك اشنو المعمول حنا عندنا؟ خصنا نترينيوهم وخصنا نديروا دي زيكزيرسيس اللي تيقيسوا لنا دوك لي موسكل باش نردوهم صحاح وقويين باش يديروا الخدمه ديالهم، يرجعوا لنا الوضعيه ديالتنا مقاده ومستقيمه. دونك انا غادي نوريكم في اخر الفيديو لي زيكزيرسيس اللي تيقويو لنا هاد العضلات هادو باش ان شاء الله نقادو هاد لابوستور. هاد لابوستور الاخوان تتكون عندنا غالبا فاش تنجلسوا في التليفون بحال هكا لمده طويله، فاش تنجلسوا قدام الاورديناتور لمده طويله، فاش تنترينيو في لاصال وتنديروا دي فو موفمون اولا تنكونوا مترينين ما شادينش التوازن مزيان. هنا الا فوا تتخسر لنا لابوستور وتيوليو عندنا الام في العنق ومشاكل في الظهر. دونك ديما تنعيشوا في ديك الدوامه ديال الالام والوضعيه اللي ما مقاداش. لي موسكل اللي خصنا نترينيو هما ترابيز انفيريور، ريمبويدز ولي فليشيسور دو كو اولا العنق. دونك هاد لي فليشيسور دو كو هما اللي تيخليونا نديرو هاد الحركات هادو. خصنا نقويو هاد لي موسكل هادو بيان سور باش نرجعوا للوضعيه ديالتنا الطبيعيه والمزيانه. الوضعيه الثانيه هي تقوس الظهر من التحت. هاد الوضعيه هادي تقدر تكون عند الناس جينيتيكمون، يعني الباسين ديالهم مدفوع للقدام وتيمشيو هكا مدفوعين للقدام، او تقدر تكون وضعيه الجلوس اللي غلط. هنا ثاني تيكون عندنا واحد العضلات اللي هما صحاح والسوغ اكتيف اللي تيجرونا ثاني للقدام وتيخليو الباسان ديالنا يتجر للقدام، وعضلات اللي المفروض انهم يقادوا لنا البوستور يقادوا لنا الوضعيه ولكن ضعاف. خصنا نترينيوهم ونقويوهم باش نرجعوا للوضعيه الاساسيه والصحيحه. هاد العضلات هادو اللي صحاح وتيجرونا للقدام هما ريكتوس فيموريس، اليوبسواس وإريكتور سبيني. والعضلات اللي خصنا نقويوهم هما لي زابدو، لا سينتور ابدومينال كامله، ولي فيسي اولا الجلوتس او العضلات المؤخره. اذا كان عندنا واحد ليكيليبر في هاد العضلات هادو فكون على يقين انه لا بوستور ديالك او الوضعيه ديالك لا الفوقانيه ولا التحتانيه غادي تقل. دابا ملي شرحنا شويه الاناتومي وعرفنا شنو هما العضلات اللي عندنا ضعاف وقويين وشنو هما الاسباب اللي تيخليو الظهر ديالنا مقوس لا من الفوق ولا من التحت، دابا يلاه معنا نشوفوا كيفاش غادي نعالجوا هذا المشكل هذا في الدار بتمارين منزليه وسهله. الحركه الاولى اللي غادي نعالجوا بها المشكل ديال الابر كراس سيندروم اولا تقوس الاكتاف والظهر، كما قلت لكم في الفيديو تيكون عندنا ريمبويدز والترابيز انفيريور ضعاف. دونك خصنا نقويوهم ونبداو نترينيوهم، عوض ما يكون ظهرنا هكا يوليو العضلات تيجروا ظهرنا باش يستقر. دونك غادي خصكم حيط بحال هكا، شي حاجه شي حيط اولا اي بلاصه اللي تكون مستويه مستقيمه باش تلصقوا مع ظهركم بحال هكا، وغادي نلصقوا يدينا هكا ونبداو نطلعوا. نديروا هاد الحركه هادي تقريبا 3 مرات في السيمانه، ديروا 10 لي ريبيتيسيون هكا وهبط مزيان وطلع. غادي تبداو تحسوا الطرابيز، العضلات اللورانيه ديال الكتاف والريمبويدز كيخدموا. صعيبه ولكن مفيده باش تقاد لكم لا بوستور ديال الظهر ديالكم. دونك هذه هي الحركه الاولى اللي كنعالجوا بها تقوس الظهر والاكتاف. الحركه الثانيه غادي تكون اتيرمون، ديما في اطار معالجه المشكل ديال تقوس الظهر والاكتاف. غادي ناتيريو دابا الافوا الصدر الافوا الترابيز الافوا الريمبويدز. غادي تجي لشي حيط بحال هكا. كاع الناس اللي تيعانيو من هاد المشاكل يقدروا يديروا هاد الحركات هادو هي في دارهم وغادي يلاحظوا واحد التحسن كبير. ندير يدي هكا ماشي هكا وتلصقها مع الحيط. تنحاول ندفع بالباسان ديالي اللي هنا هكا خارج هكا باش تاثير لكم الظهر ديالكم ترابيز ريمبويدز وتا تشيست. تنخليو هاد الموسكل اللي هو سوغ اكتيف في الصدر يتاثير للور. دونك تنتيريو مزيان، تنديرو 30 ثانيه في هاد الجهه، اتيري ونقلبو ثاني هكا وندفع معاه، اتيري مزيان
30 ثانيه هنا و30 ثانيه هنا. كما قلت لكم 3 المرات في السيمانه وغتلاحظوا واحد الفرق كبير. سو دابا غادي ندوزو للمنطقه التحتانيه اللي عندنا فيها مشكل. دونك دابا غادي نشوفوا كيفاش نقادو تقوس الظهر من التحت. دابا عندنا جوج ديال الحركات اللي خصنا نبازيو عليهم. خاصنا نحاولوا نقويو العضلات ديال البطن ديالنا حيت هما اللي تيكونوا ضعاف، هما العضلات ديال الجلوتس اولا العضلات ديال المؤخره. غادي نحاولوا نعطيكم جوج ديال لي زيكزيرسيس، وحده كتقوي عضلات المؤخره وحده كتقوي عضلات البطن كاملين، وكتخلي ما يسمى بالابدومين بروفون يتاكتيفا ويعطينا بزاف ديال ليكيليبر، بزاف ديال الستابيليتي وبزاف ديال لا فورس. الا كان عندنا ليكيليبر ولا ستابيليتي في لي زابدو ديالنا فراه غادي تقاد لينا الظهر ديالنا من التحت. دونك دابا غادي نبداو بالحركه الاولى اللي هي البلانك اللي هي المعروفه. كنحاولوا نكونوا في هذه الوضعيه هذه، صدرنا خارج، ظهرنا مستقيم، بوزيسيون ديال التراكسيون، ماشي نازلين هكا وماشي طالعين هكا. شوفوا الباستان ديالي، الباستان ديالي شوفوا كي داير. تنكونتراكتيو لي زابدو، هانتو ها هي مرخيين لي زابدو، نكونتراكتي لي زابدو بحال الباستان تيطلع. دونك الا درنا 30 ثانيه هكا وبقينا 30 ثانيه درناها بوندون 2 المرات في النهار، 3 مرات في السيمانه، فراه لابدومين بروفون تيتاكتيفا وتيصححوا لنا لي زابدو ديالنا. دونك هذه هي الوضعيه الصحيحه، ظهرنا مستقيم، صدرنا خارج، لي زابدو ديالنا مكونتراكتي. اللي بغيتكم تخدموا عليه ثاني هو هاد الحركه ديال الاونتي فيرسيون. ديما الباستان مدفوع علينا، مدفوع على لقدام، لا هاي لا بوزيسيون ريتروفيرسيون، ديما اونتي فيرسيون ريتروفيرسيون. هاد ريتروفيرسيون هادي هي الوضعيه المثاليه باش يكون ظهرك مستقيم ولي زابدو اكتيفين. حيتاش فاش تنكونوا هكا لي زابدو تيكونوا مرخيين ومغلاشين، يعني ما اكتيفينش. اون فوا تنجمعوهم تيتكونتراكتا. دونك هادي الا خدمنا على هاد الحركه هادي فراه كلشي غادي يكون مزيان. دونك دابا شفنا كيفاش نقادو لي زابدو ديالنا وناكتيفيو لابدومين بروفون. دابا غادي ندوزو للجلوتس اولا عضلات المؤخره ولا لي فيس. دونك غادي نخدموهم بواحد الحركه، حتى هادو راه مهمين باش ظهركم يبقى مستقيم وتحافظوا على ليكيليبر ولا بوزيسيون المثاليه. دونك غادي نكونوا بحال هكا، صدرنا خارج بيان سور، ظهرنا خارج مستقيم، لي زابدو ديما مكونتراكتين، تنطلعو للفوق. شوف الفيسي ديالي هو اللي خدام، تنجيبها لهنا ونعاود نطلع، راسي تيشوف لقدام، الفيسي ديالي هو اللي تيطلع بوحدو. ديما كنشد ليكيليبر مزيان، ظهري مستقيم، ونطلع الماكسيموم ونعصر الفوق. فيسي شتيه كيما اكتيفي، فيسي. هذه حتى هي حركه زوينه اللي كنصحكم تدخلوها في الورك اوت ديالكم. وهذا ما كان بالنسبه للفيديو ديالنا. الا عجباتك دير لايك وبارطاجي مع صحابك اللي عنده هذا المشكل هذا، بارطاجي مع هذا الفيديو يقدر تفيدو بزاف. ونتلاقاو اخويا اختي في فيديو اخر ان شاء الله.